ليه الكحة بتطول يعني رغم ان انت بتاخد علاج الكحة والكحة لسه مكملة برضو، يبقى العلاج هنا مش المشكلة بقى. في اسباب كتير بتخلي الكحة تطول، واشهرهم ان نوع الكحة اتلخبط. يعني في كحة نشف وفي كحة ببلغم، وكل نوع ليه يعني كل نوع ليه علاج مختلف. دواء غلط هيسوي كحة اطول يعني. سبب تاني مهم برضو، حسيت يعني الصدر او ارتجاع المريء او برد قديم يعني انت مهمله. تمام. وكمان اللي هو الافراط في شراب دواء الكحة، ان انت بتقعد تكتر من اي دواء كحة او مضاد حيوي من غير داعي بيخلي الموضوع يعني اصعب بكتير. لو الكحة معاك مكملة اكتر من اسبوعين ما تزودش علاج لوحدك. تابعني وهقول لك تمشي ازاي صح في فيديو بعد ده لعلاج لكل نوع كحة. اتفرج عليه.